اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم عنا مصيبة، جراني وكل عائلتها سيطروا على مشفى، مشفى كاملة من 3 طوابق، والفكرة انهم عم يخطفوا الناس عليها وعم يعملوا عمليات ويسرقوا منهم الاعضاء تبعهم ويبيعوها. انتم متخيلين؟ ونحن موجودين بقلب هي المشفى. الفكرة انه بدنا نحاول نهرب منها ونكتشف شو عم يصير بقلب هي المشفى ومين كمان موجود. فحطوا like لهذا الفيديو واشتركوا تحت بالقناة، وهلا خلونا نروح ركض ونكتشف شو عم يصير. بسم الله الرحمن الرحيم. ليكو جراني وكل عائلتها، جراني، جراند با، اما لجراند با، سلندرينا، ومو بس هيك وسلندر مان كمان. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب نطلع من هون، بدنا مفتاح. من هون فينا نطلع. بسم الله بسم الله. المشفى هون يا جماعة. نتأكد في شي مصيبة، في حدا؟ ما في حدا مبدئيا. في هذا، شو هذا؟ Oil canister coin. I see you too. Oh my god, oh my god، اما الجراني، اما الجراني، اما الجراني، هي ما كانت جراني. Hello. جراند با، اعوذ بالله. Oh my god، عيونه كيف عم يضوي يا جماعة، الموضوع كثير مرعب. بدنا الآلة اللي نحط فيها ال coin. مبدئيا ما في حدا هون، والف الحمد لله انه ما في حدا. فيني اطلع من هذا الدرج لوين؟ اما الجراني، يا رب ما تكون شافتني. انه فيني انزل لتحت عن طريق هدول الدرج، اذا انمسكت بقدر انزل. هي جراني، هي جراني، oh my god. وين طالعة؟ لا تقولوا طالعة على الدرج. اختي شو الوضع؟ You see me؟ عم تقولي لي، شفتوا انه عم تكذب عينك عينك، عم تقولي I see you، هي مو شايفتني اصلا. طيب بدي ال coin، وين كانت تبع ال coin؟ ليك ال coin، بسرعة رقم 2 coin. بلع ال coin. واو وين شو صار؟ ما شفت حدا حوالي، كيف انقتلت؟ هيك بالمرة ما اتفقنا، هيك صار في غش صح ولا لا؟ أعوذ بالله شو بدهم يعملوا؟ مين هدول اللي هونيك؟ بدهم يفجروني! شقفوني؟ Impossible، أنا اللي حفرجيهم شو يعني impossible، لجراني وكل زفت الطين، impossible عندكم بس، عندي أنا ما في شيء impossible. Oh my god، ما يطلع حدا بوشي بس. أنا عن ال impossible أتكلم. أعوذ أعوذ، شفتك شفتك شفتك، وي قل وداعا. بسم الله، هون في شيء عم يضوي، وهون enter card coin. بسم الله، وين آلة ال coin؟ حدا شايفها شيء؟ معقول هون؟ ال coin شكله مو لهون. أعوذ أعوذ، ال metal، ال metal pipe لهون؟ Yes لهون فتح، ممتاز. طيب هون شو في عنا؟ أعوذ بالله، شو هدول؟ اوه هدول عم يضووا، كانوا عم يضووا مش لا كانوا عم يضووا. اوه ليكوا ال cute donut بقلب المشفى. Okay بدنا كسارة شو اسمه ريموفر. طيب ماشي، بدنا على الطابق الثاني نطلع. Okay الكل مركز معي، قال impossible، قال هن ال impossible. Hello. Impossible، خلص impossible، خلص اختي impossible. انا يقولوا لي impossible، ما فشلت عين ال impossible. هلا بتشوفوا، انا رح ارجع اجرب وما رح خاف وما رح يصير ولا اي شيء سيء. Okay هلا بتشوفوا شلون. شفتوا رح العب heel، مو heel حالعب، مو بس impossible. انا وياهم فتحنا جبهة على بعض. هلا بيشوفوا عيلة جراني كلياتها لشقفها 100 شقفة. استنوا 100 شقفة. بدعي شو طيب والله العظيم ما شفت. يا ربي عيلة جراني المقرفة، والله العظيم والله العظيم انه عيلة مقرفة. ارجع حاول، ارجع حاول. مبدئيا مالي شايفة شيء. Okay هون بدنا نحط ال coin، بس بدنا نلاقي ال coin او ال coin. كأنه في coin انرمت على الأرض، والله العظيم في coin انرمت على الأرض. سي حالك روحي من وشي. I see you too، والله العظيم لهيك رح اهرب من غير طريق. ما تطلع من هون بس. الله لا يوفقها، الله لا يوفقها إلهي، الله لا يوفقها، استغفر الله العظيم يا ربي. حارجع احاول. طيب play، رح نرجع نعمل heel، نجرب. معليه معليه، نحن ما حنستسلم، نحن حنجرب. Okay هلا شوفوا الخفة. وي وي طلعوا اطلعوا بال coin يا لا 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 لا، بدنا نروق بدنا نروق بدنا نروق. انقبرت انا مالي موجودة، بس شلون هربت منها؟ دبحت، انفلقت، انفلقت رسميا يا جماعة. طب ماشي يا جماعة، one more time، ايه one more time، heal كمان مرة، بس مرة، ايه بنجرب حظنا. في حدا عم يركض وراي، أنا شايفة، شاكة ومتأكدة. شكرا bye. mode ال heal يا جماعة. أنا اقترحت اقتراح إنه نحن نلعب ب mode حنحط normal، ايه ايه، ما نقعد نتفهمن ونقول نحن وشو اسمه العائلة كلها عم تلحقنا، مو منطقي، لسه الأم لسه الأب لسه granny، والله العظيم مو منطقي. هاي play extreme easy normal، خلينا على ال hard منطقيا، hard مو هي ولا extreme، hard صعب. على القليلة صارت الالوان طبيعية، يخرب بيتهم هونيك تبع الاحمر، لا لا بنشوفه لا بنشافه. طب هلا هون okay hard بالمنطق، hard احتمال اقدر فوز. لا اله الا الله، ال oil معنا ال oil حلو. ليك الجحشه شفتوها؟ روحي دوري فوق، روحي. قال hard، قال والله لا فرجيكم انا على الهيلو كنت عم بلعب. gas oil، لشو بدي اياه ال gas oil؟ والله ولا بعرف لشو. في شي عم يلمع هنيك، معقول coin؟ yes coin، ال coin رقم 2 بنحطها هون. yes اجت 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 بدر الدجا. The elevator is too fast, maybe I can turn it off. كيف بدي اعمل له turn it off لل elevator؟ مشان ما تطلع بوشي الجحش. اي علينا، بدنا ندور على هي. oh hi bye. طيب بدنا نروق. وي oh my God I need a key. لا ما انحبس هون بس. وين ما في حدا هون؟ يا إذا وقفت هون ما حدا بيقدر يشوفني صح؟ شو يا أخي؟ مرحبا، شو؟ تعيرني هاي اللي بإيدك لأنه لازمتني لو سمحت؟ يقطع عمرك. بحكي بموت، أعوذ بالله. لا هي سريعين هون انتو، انتو هون كثير سريعين، ما حبيت الترتيبة بالمرة. يبعث لك قتلك إلهي، حملني تسلى بدنك يا رب. الله يخرب بيتها عم تركض، والله بصفقك بهاي اقسم بالله. لا والله انا ما بدي العب hide and seek، حلوا عني. اوه اجاني، اجا بدر الدجا حامي الحمى. يخرب بيتك وقعي. يا مرحب باللي جاي، اهلا. قولي كلكم كلكم ما شاء الله، العائلة الكريمة بالكامل بالكامل، العائلة الكريمة، الله ياخذكم جميعا. هذا الاخ هون وهي تحت. حلو، يمين ولا يسار؟ شو اعمل هلا؟ اذا بنزل لهون بتمسكني هاي، اذا بمشي لقدام بيمسكني هاد. بدنا الاداة يلي بتكسر، بس ما يطلعوا لفوق هدول النور. مدري اللي قلبي حاسسني انهم بيطلعوا. خليك عم تتمشور لي هونيك. طيب بدي هي الأداة، من وين بجيبها؟ وين هي الأداة فتر راسي؟ وراي في حدا! oh my God، قلت لكم انه وراي في حدا. يخرب بيتك من حالك، الله يخرب بيتكم من عيلة معفنة طالعة ريحتها مقنتنين يا نور. ضحكت عليكي. هي وراي. oh my God، هي قدامي. شكرا، bye bye. شكرا، الله يخرب بيتهم. والله لفرجيكم هالمرة granny، اقسم بالله. ليك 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 الكلبة. تعالوا ندور، بسم الله. بدنا ندور على الأداة اللي بتكسر الخشب لحتى نقدر نفتح الباب، الباب يلي على الطابق الثاني. ولي علينا، ولي على الغلاظة. خلص حلي عني اختي، ما عاد بدنا، ما عاد بدنا. بسم الله الرحمن الرحيم، ادعوا يا رب ما تطلع بوشي الحمارة. اقسم بالله ما عم لاقي هي زفت الطين. شفت coin، شفت coin، شفت coin. لا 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 لا. yes، number 2 ال coin. ال coin مو بهي صح. اعوذ بالله، ما في حدا، ما في حدا، ما في حدا، ما في حدا. رقم 2. okay صار فينا نطلع، ممتاز. يا ربي بدي شيء حتى شيل هي. شالت لحالها اخباني. بسم الله. الو، الناس المقتولة حاطين لهم منوم قبل العملية. يخرب بيتك، منوم قبل العملية. وانت شوفي عم تقري مثلا، لا هي ميتة شكلها. منومين مغناطيسيين. وهذا كمان، اعوذ بالله. okay في شيء بدي هذا مفتاح الأوضة، في شيء لازم استخدمه لطلعه. okay رقم 1. ممتاز، bathroom key، واخيرا bathroom key، bathroom key. بس ما يطلعوا لي بالوش. طيب بدي اعرف وين ال bathroom. في اوضة ولا من هون، من هون تمرق هاي الكلبة. Bye bye. ايه اطلعي لفوق، برافو كثير منيح. هلا بدنا نفوت على ال bathroom key. Okay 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 1. Okay شو في هون؟ Yes، master key. شكوت مكوت اللي بيحكي من موت بياكل طاقة اب مسعود. هلا الهروب، بسم الله. والله لو قتلتني كان اندبحت، كان قتلت انا، كان متت والله العظيم. انا كان معي ال master key، يعني انا بدي بس اهرب. حلي عني. عدوني اياكي، والله كنت حعلق، اقسم بالله اقسم بالله رح موت. المفتاح بايدي، بدي اطلع من هون، بدي اطلع من هون. ان قلتوا ايه وان قلتوا لا ليكو. The glass، شو the glass؟ فتح. Yes، هذا هو الهروب الصح، هذا هو الهروب. بسم الله. Hello، hi سلندرينا، hi سوسو، hi granny، اما ال granny ده. Yes، هربت من المكان. برافو علي والله العظيم انه انا بفهم، شاطرة عظيمة. Hell وجربنا، hard وجربنا، هربت بال hard على فكرة، هربت بال hard على فكرة. طيب بتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو يا جماعة، ما تنسوا انكم انتم تشتركوا تحت بالقناة، وشكرا لكل حدا تابع هذا الفيديو للنهاية، بحبكم كثير. Bye bye.